محمد باقر اسيل عتبنا الوحيد، احنا كل البحكمة بني تميم الوحيد ما نحتم غير بس عليه. ليش والمحافظة حجي واداره المحافظة؟ على عيني، على عيني وعلى راسي، بس بما انه القبائل لها ثقل، بني تميم لها ثقل بالدولة ولها ثقل العشائر قوية. الشيخ بني تميم شيخ محمد باقر اسيل، لانه هو شيخ مشايخ بني تميم، المفروض هو يداعينا وهو يمشي بدعوتنا وهو يمشي بمشاكلنا. واني قصيدة بصراحة اريد اوصلها عن طريقكم للشيخ، خاصة للشيخ محمد باقر اسيل شيخ بني تميم شيخ العام. يقول: يا لائم الدمعة لا تدري ببلوانا، لقد حرمنا حتى من خطايانا، عجنا مع الليل نسري في محاجره، والنجم يقرز في أضلاعنا أشجانا، طالعتنا عيون الشمس ضاحكة، فما وجدنا سوى الآلام عنوانا. واحنا باقر السيل لا يمكن أن أتخلى عن البحشمة لسنيتهم فقط، وإنما نقول المذنب يأخذ جزاءه، والبريء يجب أن يعود إلى دياره معزز مكرم دون المساس، لا بحقوقه ولا بممتلكاته ولا بالأمور الأخرى. حي الله البحشمة، حي الله البحشمة، وحيوا بيت سهيل، وحيوا محمد الباقر أبو الغيرة. هاي المصيبة ما ينام الليل محمد، على هاي المصيبة ما ينام الليل، ولازم ترجع النسوان للديرة. الغريب احنا نجيره من يجي طلاب، ابن عمنا ترى برواحنا نجيره، ابن باقر البيرغ وانتم تعرفون، ابن باقر البيرغ وانتم تعرفون، امير تهلهل بكل حد شواجيره. يا عمي البحشمة جاكب بن سهيل اللي يمسكم ويدوسه وينهي تقديره. تميم احنا ونغطي الشمس بالطلقات، المكسور يمنا يصير تجبيره. فاحنا نخلي الامر لاهل الحق والفقه، اللي يقولون احنا حاضر، وخليها يم خميس محمد باقر الخميس، هو يجاوب عن الطرف. هسه استريحوا عمامنا بعد رحمه الله والديكم. هسه استريحوا، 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 هسه استريحوا، خلونا وصلت الحلول. وانت كلامك انا اشكرك، وهاي جلاله اهلنا واخوتنا وعمامنا واخواننا. الله اجال، الله شباب، ترى بدون زحمة عليكم. مجال يعني العالم ترى والله. اخوان، شيخ كامل، هذا المبلغ اللي راح ينفرض هذا زيادة تطيب خواطر. نعم. احنا الارهابي والمجرم يحول يفصل بالرقم اللي تريده ابو حسان. هذا ما اتضح. واحنا نقول فصل البروه، العشائر كلها البروه ما بيها فصل. الرضوه، فصل الرضوه، ارضاء العشيرة وليس بروه. العشائر تاخذ من 15 من 30، احنا نقول خير الامور وسطها. 25 وجزاكم الله خير اذا قدمتم. على فالك، على فالك، صلوا على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. جيبوا لنا غداكم نروح نصلي. يلا بارك الله فيكم. عيني هذا حق الناس، هذا حق ناس ابرياء. هذا عنوان رضوى. المبلغ ابو خميس موجود ولا؟ يلا المبلغ اني ادمركم وياه، واني اجي اسدد لكم وياه وبعيني، اني كفيل البحشمه. بعد انت هذا بكل بركة.